مرضانا ومتابعينا بكل مكان، الله يسعد أوقاتكم. طبعا بعملية بجراحات السمنة في شيء اسمه ضوابط جراحية وفي شيء اسمه لمسات جراحية بضيفها الجراح. الضوابط الجراحية هي التي حددتها المنظمات اللي بتعنى بجراحات السمنة مثل الجمعية الأمريكية لجراحات السمنة، الاتحاد الدولي لجراحات السمنة، وهي ضوابط يجب على جميع الجراحين الالتزام بها وما نقدر نحيد عنها أبدا. هيدي ما رح نحكي عنها حاليا، رح نحكي عن اللمسات الجراحية اللي بضيفها الجراح. رح نحكي عن اللمسات اللي نضيفها نحن بحكم خبرتنا اللي صلنا حوالي 10 سنوات بمجال جراحات السمنة وتدبير مضاعفات جراحات السمنة. أيضا قدرنا قدر الإمكان نوصل عمليات السمنة لأعلى معايير الأمان ونعطي أفضل النتائج للمرضى من خلال الطرق اللي بنتبعها، مثلا التكميم ثلاثي الطبقات أو عمليات تحويل المسار مع تدعيم خط القص وتغليف الوصلة ما بين المعدة والأمعاء. قدر الإمكان هيك قدرنا نعطي للمريض أعلى نسب أمان وأفضل نتائج للمستقبل. الشيء الثاني نحن قدرنا أيضا نتميز به بجراحات السمنة هو إجراء عمليات السمنة تحت التخدير النصفي، يعني المريض بحالة الصحة تماما بيكون، وهيدي بتناسب المرضى اللي بيعانوا من مشاكل صحية بتمنع عليهم التخدير العام. نحن قدرنا ما نحرمهم من العملية ونحقق لهم أحلامهم بإجراء هذا النوع من العمليات بحالة التخدير النصفي. طبعا هذا بالتعاون مع قسم التخدير عندنا بالمستشفى اللي قدر يتميز جدا في تدبير هي الحالات والمريض بحالة الصحو. طبعا جميع عمليات السمنة سواء كانت عمليات تحويل المسار أو عمليات تكميم المعدة ممكن إجراءها بالتخدير النصفي، وأجرينا عشرات الحالات والحمد لله النتائج جدا جدا ممتازة والمرضى جميعهم راضيين والحمد لله. وبالنهاية بنتمنى السلامة لجميع مرضانا.